بوشي لحقق هذا الحلم. صاب ناشبك؟ اشربي. انت منيحة؟ ها؟ رح اتصل بالدكتور فورا. لا لا، ما تدقي له، ما بدي دكتور، خلص طمني. بس صابنا، استني استني شوي على مهلك، قومي عادي هون وارتاحي. ما بدك دق للدكتور؟ لكان رح نادي لأمي أو لجونوانتي كرمال يساعدوكي. لا لا ميت، اسمعيني، بترجاكي ما تقولي لحدا من العيلة إني تعبانة، ماشي؟ بشو عم تتوشوشوا انتو التنتين؟ نفختي بوالين حمرا كتير بعيد الحب، ما هيك؟ جبت معي فليفلة حمرا، خدي اطحنيهم. ماشي رح اطحنهم. بالمناسبة النسوان اللي مثلك ما بيستاهلوا ورد، بيستحقوا هي الفليفلة، فهمانة؟ ماشي روحي. رح روح اطحنهم. ليش سابنا طلبت من البنت ام شعر قصير تخبي عن العيلة وضعها الصحي؟ في شي مو ظابط، لازم أعرف شو القصة. Bye.